مبدئيا ده اثبات السحب الخاص بيا بقيمه $25 وهنوزع منهم جوائز عليكم زي ما انتم متعودين دايما. صدقني يا عزيزي لو اتبعت الحاجات اللي انا قلتها لك في الفيديو هتطلع في نهايه الفيديو ده كسبان وبتعرف تكسب فلوس من الانترنت. انما لو شفت اول دقايق في الفيديو وطنشت الباقي فبالتالي مش هتقدر ان انت تكسب ولا سنت واحد من الانترنت من خلال التداول. فعشان ما اطولش عليك نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. مبدئيا عايز الشبح كل علينا ان احنا نبتدي نتوجه على الاله الحاسبه بالشكل بعد كده هنا انا مصمم ان انا اتداول مثلا ب $10 $5 على حسب المبلغ اللي حضرتك حابب تتداول بيه. بعد كده هنا بتختار البيتكوين او الايثيريوم. فانا من هنا مثلا احدد بالشكل الايثيريوم. بعد كده هنا لازم تكون 8 مراحل زي ما اتكلمنا قبل كده وبتسيبها هنا على الدوره الخاصه بيها بتكون 2.5 اكس. بعد كده المبلغ من هنا هبتدي اكتب $10 بالشكل بعد كده كل عليه ان انا بقول له جو. جميل جدا. بعد كده بيظهر لي هنا التريد اماونت والعدد المفروض ان انا بكسبه. هنا المفروض ان انا لازم اخد السكرين شوت للكلام لازم بقى ان انا اتداول على الثمان مراحل دي. بعد كده ببتدي ارجع من المكان بعد كده ببتدي اتوجه هنا على الايثيريوم 10 بالشكل ببتدي ادوس عليها. والايثيريوم 10 هنا عزيزي اللي بتعتمد على الالوان. لو مش فاهم زي ما كلمتك قبل كده ارجع للفيديوهين اللي فاتوا. بعد كده عزيزي عشان نتداول على سعر عمله الايثيريوم مقارنه بعمله الدولار لازم ان انا ابتدي اتداول بناء على 3 حاجات معايا. اول حاجه الموقع او المنصه الخاصه بينا. بعد كده المفروض جروب التليجرام الخاص بيهم ولازم يكون الخمس دقايق. لو هتشتغل على الاله الحاسبه لازم تشتغل على الخمس دقايق. بعد كده كل علينا ان احنا نحتاج السكرين شوت اللي احنا خدناه مع بعض الخاصه بالثمان مراحل. جميل جدا. هتقول لي جميل جدا. بعد كده ده الجروب الخاص بيهم اللي هو الخاص بالخمس دقايق. هتقول لي يا محمد طيب فين الجروبات الخاصه بيهم؟ انا بسيب لك الجروب الرسمي الخاص بيهم. كل عليك يا عزيزي ان انت بتلاقي جميع الجروبات. لو انت مبتدئ لازم تشتغل على الخمس دقايق في البدايه. انما بعد كده لو انت بقيت خلاص شايف نفسك اللي انت تقدر تتداول من غير مجموعات الاشاره الخاصه بيهم دي فتقدر ان انت تشتغل على الواحد دقيقه. وحاول يا عزيزي ان انت تنضم لقنوات التليجرام الخاصه بيهم لان هي مهمه جدا. بعد كده عزيزي كل علينا دلوقتي ان احنا هنتوجه هنا على التداول على سعر عمله الايثيريوم مقارنه بعمله الدولار. بعد كده من هنا زي ما قلت لك هنختار ال5 مينت اللي هي الخمس دقايق بالشكل بعد كده حابب تلعب بقد ايه؟ هنا المفروض بقى ارجع للسكرين شوت الخاصه بيا. وهنا ركز اهم حاجه ان انت تلعب على الخمس دقايق لحاجه مهمه جدا ان انت بتقدر تشتغل على الثمان مراحل بكل اريحيه عندك عشان الوقت بس ما يبقاش عقبه بالنسبه لك. وهنا اول حاجه او اول مرحله في الثمان مراحل لازم العب ب 0.01 او اتداول ب 0.01. هرجع هنا بالشكل واقول له 0.01. طيب المفروض دلوقتي ان انا هبتدي اتداول عليه. هقول لك تعال معايا بالشكل وهنشوف مجموعه الاشاره الخاصه بيهم منزله ايه. هنا طبعا زي ما قلت لك ان انت هتتداول على الايثيريوم اللي هو الخمس دقائق. هنا زي ما حضرتك شايف هنا ادي حاجه ظهرت لنا اللي هي اخرها 41 دي كانت خساره. اللي بعدها اللي هي 42 بيقول لك اختار اللون الاخضر. فكل عليا من هنا ان انا احدد جرين بالشكل بعد كده اقول له تريد. بعد كده اقول له هنا كونفيرم. ركز هنا ان في عداد وقت او تايمر شغال عندك اللي هو فاضل 3 دقائق على ما الجوله دي تبتدي ان هي تنتهي. فكل علينا ان احنا قلنا له كونفيرم من المكان وهل فعليا بقى التريد الخاص بينا اشتغل ولا لا. خلينا ندخل على الماي اوردر الخاصه بينا بالشكل قال لك ايه؟ قال لك ويتنج درو. هنا زي ما حضرتك شايف احنا اول تداول عملناه ب 0.01 اللي هو قد ايه؟ الله ينور عليك يا عزيزي اللي هو 1 سنت. فكل علينا دلوقتي ان احنا نبتدي نرجع بالشكل وهنبتدي ننتظر مع عداد الوقت ينتهي. بس على ما عداد الوقت ده ينتهي خليني اقول لك على حاجه. انا شرحت لك الاله الحاسبه النهارده لان المفروض ان هي بتعوضك في حاله الخساره بنسبه 100%. بس طبعا عشان تعوضك بنسبه 100% لو المبلغ اللي انت خسرته هتعوضك ازاي؟ اول هام لازم تلعب بالمبلغ المحدد اللي انت طلعته من المفروض الاله الحاسبه اللي عندك. تاني حاجه لازم تلعب الثمان مراحل ورا بعض. تالت حاجة عزيزي ودي الأهم إن حضرتك لازم فعليا تركز عشان لو كسبت بترجع تجيب أول مرحلة من الأول تاني. هنا زي ما حضرتك شايف خلينا نشوف النتيجة مع بعض طلعت إيه. هنا فعليا طلعت على اللون الاحمر. جميل جدا. احنا كده المفروض يا عزيزي ان احنا خسرنا صح؟ هتقول لي ايوه. هنا طبعا طلعت على الاحمر بس في الواحد دقيقه. احنا هنا خلفنا لازم نرجع تاني للخمس دقائق بالشكل وهنا التايمر المفروض لسه فاضل فيه 1.38. وهنا السيريال الخاص المفروض بينا اللي هو اخره 42 لسه لان المفروض هنا عندنا في الماي اوردر الخاصه بينا المفروض ان انا لسه ويتنج على ما عداد الوقت ينتهي هرجع لك. وبكده المفروض النتيجه بدات تخرج عندنا وفعليا هنا يا عزيزي خرجت على اللون الاحمر. احنا كده خسرنا 0.01. فكل علينا بعد كده ان احنا هنبتدي هنا نروح على السكرين شوت اللي احنا خدناها للاله الحاسبه عندنا. هنا تاني مبلغ هنبتدي نلعب بيه 0.025 بالشكل هنبتدي نروح هنا نرجع ونكتب هنا اتاكد دايما ان هي 5 مينت اللي هي الخمس دقائق. هنقول له من هنا بالشكل هنبتدي نقول له 0.025 بالشكل
بعد كده كل اللي علينا ان احنا نرجع للجروب. قال لك هنا ان المفروض 42 كانت خساره، بقول لك برضه حدد اللون الاخضر. فكل اللي علينا ان انا ارجع هنا اتاكد فعلا ان انا بالخمس دقائق، اقول له جرين بالشكل دوت، اتاكد هنا ان المبلغ بتاعي 0.025، اقول له تريد وكونفيرم للتريد الخاص بيا. قال لي سكسس يعني نجاح. ابتدي ادخل على الماي اوردر بالشكل دوت. قال لك هنا ويتنج درو. هنا اول عمليه عملناها مع بعض ب 0.01 كانت خساره. بعد كده هنا المفروض ان هي دي تاني مرحله نبتدي نلعب عليها، والمفروض ان هي لسه ليها عداد وقت. عداد الوقت ركز هنا رجعت للواحد دقيقه، لازم نرجع للخمس دقائق، فاضل لنا 3 دقائق و40 ثانيه وهيبتدي الجيم دوت يخلص. وبكده نكون يا عزيزي وصلنا لاخر 4 ثواني عندنا. خلينا نشوف النتيجه هتخرج ايه. هتطلع احمر، هنبقى المفروض ان احنا خلينا نشوف مع بعض. زي ما حضرتك شايف كونجراتيوليشنز اون ويننج، كده المفروض ان انا كسبت. جميل، هتقول لي جميل جدا. خلينا ندخل الماي اوردر برضه نتاكد. هنا زي ما حضرتك شايف كنا بنلعب ب 0.02، كسبنا هنا 0.04 وعوضنا كمان الخساره اللي فاتت. دي حلاوه الثمان مراحل. هيجي بقى السؤال المهم اللي قلت لك في البدايه ركز معايا فيه. جميل، هتقول لي جميل جدا. هنا عندنا حاجه مهمه، نرجع للخمس دقائق هنا مره ثانيه. هنا المفروض بقى عزيزي هنرجع هنا على السكرين شوت الخاصه بالاله الحاسبه. بعد كده كل علينا هل بقى نروح نلعب ب 0.061 ولا نرجع نلعب بقى ب 0.01؟ اكتب لي دلوقتي في الكومنتات انت كنت هتعمل ايه بالظبط. فالناس اللي قالت 0.061 دي اللي كنت هتداول بيها، هقول لك زعلتني منك يا عزيزي. انا اتكلمت قبل كده في الفيديوهات اللي فاتت ان انت بترجع لاول مرحله مره ثانيه اللي هي 0.01. يبقى هنا هرجع مره ثانيه بالشكل دوت، احدد الخمس دقائق، بعد كده ارجع ل 0.01. ده في حاله المكسب، يعني في حاله المكسب برجع لاول مرحله ثاني كنت بلعب بيها. انما في حاله الخساره ببتدي اكمل المراحل لحد ما ابتدي اكسب. في حاله بقى ان انت خسرت الثمان مراحل كلها ورا بعض، ودي استحاله تحصل اصلا، فانت بتبتدي تكلم الدعم وبيرجعوا لك المبلغ كاملا اللي هو ال 10 دولار الخاصين بيك او ازيد او اقل اللي انت فعليا كنت حاططها على الاله الحاسبه، بس لازم تلتزم بالشروط اللي قلتها لك في خلال الاله الحاسبه. ده بالنسبه كده للاله الحاسبه عندنا. فمعنى كده عزيزي ان انت لازم هنا تبتدي تدخل على قناه او جروب التليجرام الخاص بيهم، وتبتدي حضرتك من هنا تنضم لجميع قنوات التليجرام الخاصه بيهم. حابب تتداول على البيتكوين ادخل مجموعات البيتكوين، حابب تتداول على الايثيريوم ادخل في مجموعات الايثيريوم، لان هي هتفيدك. وركز في الحاجه اللي نزلتها لك دلوقتي لان دي هتبتدي تكسبك فلوس. هي مش المبلغ اللي هو الواو يعني الحاجه الكبيره، بس فعليا في الاخر هتطلع مرضي وهتكسب في الاخر 1 دولار 2 دولار. ودايما بقولها في كل الفيديوهات الخاصه بيا يا عزيزي، التجربه بتختلف من شخص للتاني، وانا هنا بحكي لك تجربتي الشخصيه. نيجي بقى للمشكله الثانيه اللي بتواجه ناس منكم. يا محمد انا عملت ايداع على المنصه والايداع الخاص بيا ما وصلش للمنصه، ايه المشكله؟ تعالى ما اقول لك فين المشكله بالظبط وانت بتضيف الايداع وما بيوصلش للمنصه. بص يا عزيزي، كل عليك ان انت بتضغط على كلمه ماين او الملف الشخصي من تحت من هنا، صح؟ جميل جدا. بعد كده بتروح لحاجه اسمها التوب اب اللي هو ايداع. بعد كده من هنا بتحدد تي ار سي 20 اللي هو يو اس دي تي او تي ار اكس او ان جي ان. فكل علينا من هنا ان احنا بندفع من خلال عمله الدولار لشبكه تي ار سي 20 بالشكل دوت. هنا المفروض المينيمم ديبوزيت عندك اللي هو اقل حاجه للايداع المفروض 10 دولار، ببتدي احدد 10 دولار. بعد كده من هنا بقول له توب اب بالشكل دوت. ركز معايا بقى، هنا بيبتدي يديك عنوان، صح؟ هتقول لي ايوه. هبتدي من الشكل دوت ان انا اخد العنوان ده كوبي، لو اتنسخ معاك من الجنب من هنا ماشي، ما اتنسخش باخده كوبي بالشكل دوت. بعد كده ببتدي اتوجه لاي محفظه عملات رقميه عندك باينانس، عندك تراست وولت، عندك بيت جيت، عندك اي محفظه عملات رقميه، ابتدي توجه على المحفظه دي مفيش اي مشاكل. بعد كده بتبتدي تتوجه للاصول من تحت من هنا، ببتدي اتوجه لعمله الدولار اللي انا هبعت من خلالها، بدوس عليها بالشكل دوت. بعد كده ببتدي انتظر لحظات لحد ما تحمل معايا. بعد كده عايز تضغط على كلمه ارسال من تحت من هنا. بعد كده بقول له من هنا سحب الاصول. جميل جدا. هبتدي هنا اضيف الرابط اللي انا اخدته بالشكل دوت، اضيفه هنا باست بالشكل ده. بعد كده بيقول لي حدد الشبكه هناك كانت تورون تي ار سي 20، هبتدي احددها. بعد كده هنا الحد الادنى، هنا لو كتبت 10 هنا بيوصل هناك 8.5 على المنصه، وبالتالي كده انت دفعت 8.5 مش ال10 اللي انت عامل لها ايداع، وبالتالي السحب الخاص بيك مش هيوصل على المنصه. هنا المفروض بيخصم دولار ونص، الدولار ونص دوت هبتدي هنا اكتب 11 ونص بالشكل دوت، وهيبتدي يوصل على المنصه 10 دولار، وهو ده اللي احنا عايزينه فعليا. طيب انا كتبت هناك 10 دولار، ينفع ابعت 15 دولار؟ ما تبعتش ال 15 دولار، لازم تبعت المبلغ اللي انت كتبته هناك، لا فوق ولا اقل. ده بالنسبه لتاني مشكله كانت بتواجه ناس كتيره في الشحن في المنصات عموما، مش منصه باي تريدنج بس. فبيجي بعد كده ان انت بعد ما بترجع للمنصه ويطلب منك ترفع سكرين شوت هنا للعمليه. فكل علينا مثلا احنا بعتنا الفلوس دي وليكن باخد سكرين شوت بالشكل دوت، وباخد معايا هنا اهم حاجه يكون ظاهر عندك حاجه اسمها تي اكس اي دي اللي هي دي لازم تكون ظاهره، باخده معايا كوبي بالشكل دوت. هو ابتدي من هنا اعمل ابلود او برفع الصوره اللي هي فيها السكرين شوت
اللي فيها التي اكس اي دي. خلاص على كده الصوره اترفعت معاك، بتدوس على كلمه كونفيرم وطلبك بيبتدي ان هو يتراجع، وفي خلال لحظات بتلاقي ان الفلوس فعليا انضافت للحساب الخاص بيك بمنتهى البساطه كده. نيجي بقى لبعض النقاط الهامه. خلينا نرجع على كلمه هوم بالشكل دوت ونبتدي نضغط على كلمه انفايت بالشكل دوت. وركز هنا يا عزيزي، المفروض ان المنصه هنا بتدي عمولات للاشخاص اللي دخلت المنصه جديد. اول ايداع حضرتك بتحطه على المنصه بتتوجه للدعم الخاص بيهم، تبتدي تروح تكلمه بينزل في حسابك $1 بشكل مجاني. ومش بس كده، ده في ناس كتيره كمان بيكونوا مؤهلين يوميا بيقدروا ان هم يكلموا الدعم وبياخدوا فلوس تنزل على الحسابات الخاصه بيهم. طيب الحاجات دي اقدر اوصل لها منين يا محمد؟ هقول لك يا عزيزي من خلال المهام اللي عندك من هنا اللي هي التاسك. هتبتدي تدوس عليها، هنا بقول لك خد 10% على اول ايداع خاص بيك يوميا، وهنا بقول لك تريد كويكلي وخد 15%، وهنا المفروض ان في 30%. طيب يا محمد تنصحني اشتغل على منصه باي تريدنج ولا لا؟ بالنسبه لي انا يا عزيزي وكتجربتي الشخصيه، انا شغال على المنصه دي وعندي حسابين فيها، مش حساب واحد. حساب كنت بشرح لك عليه في بدايه الشرح، وحساب تاني خاص بيا اللي انا كنت ناشئه معاك اصلا، اللي مش بستخدمه قد كده، اللي هو الظاهر قدامك دوت. هنيجي بقى وخلينا نسحب الفلوس الخاصه بينا زي ما انا معودكم دلوقتي من الحساب الخاص بيا، عشان ابتدي يا عزيزي ان انا اوزع عليكم فلوس من الفلوس دي. بنوزع الهدايا طبعا على قناه التليجرام الخاصه بينا. في قناه التليجرام دي انزل على وصف الفيديو اللي هو الديسكربشن، هتلاقي قناه التليجرام الخاصه بينا وفيها اثباتات الفلوس اللي احنا بنوزعها. وخليني اقول لك عشان تكسب معانا، لايك للفيديو، شير للفيديو، كومنت تحت الفيديو دوت، وتكون مشترك في القناه ومفعل الجرس بكل الاشعارات. كده يا عزيزي انت مؤهل معانا تكسب في الجوائز بتاعتنا. بنوزع رصيد وبنوزع دولارات على قناه التليجرام الخاصه بينا. فخلينا كده يا عزيزي نبتدي نسحب الفلوس دي. هنضغط على كلمه ويزدرو اللي هو السحب عندنا. بعد كده بيفتح لك الواجهه دي. هنا بقول لك حابب تسحب قد ايه؟ اقول له والله انا حابب اسحب بالشكل دوت. انا معايا قد ايه؟ معايا المفروض $26. اقول له هسحب 26 عشان يبتدي يبعت لي 25، لان في خصم هنا بيكون $1. وهنا بقول لك اقل حاجه للسحب اللي هو $10، زي ما اقل حاجه في الايداع برضه $10. بعد كده احنا رابطين العنوان الخاص بينا وتقدر تتاكد منه ان هو عنوان محفظتي فعليا. بعد كده بضغط على كلمه ويزدرو، قال لك خلاص سكسسفولي. هنرجع بالشكل دوت، هتلاقي ان رصيد حسابي فعليا بقى صفر مره ثانيه. جميل جدا جميل جدا. هنا المفروض يا عزيزي هندخل على الاسيت بالشكل دوت. هنا هتلاقي فيه ويزدرو ريكورد بالشكل دوت بقيمه $25. هنا هنبتدي نرجع على الويزدرو مره ثانيه بالشكل دوت وهنبتدي ندوس عليها. بعد كده نضغط على الريكورد من فوق. من هنا مش هنلاقيها ان هي شغاله معانا، ما عندناش اي مشكله، بس نقدر نعرف السحب بتاعنا وصل ولا لا من خلال محفظه باينانس الخاصه بينا ومن خلال الديتيلز عندنا في التفاصيل بالشكل دوت. فزي ما حضرتك شايف هنا سحب $25 المفروض اللي هي بروسيسنج العمليه الخاصه بيها. فانا السحب يوصل لي هبتدي ان انا ارجع له، وبكده يكون اثبات السحب الخاص بينا وصلنا زي ما حضرتك شايف بروسيسنج سكسسفولي. وكمان نقدر من الاشعارات اللي وصلتنا هنا من باينانس نعرف ان فعليا الايداع الخاص بينا وصل لنا. وبعد كده كمان ممكن ندخل على محفظه باينانس بالشكل دوت وهنتوجه على الاصول كالعاده بالشكل ده. بعد كده يا عزيزي هتلاقي ان فعليا عندنا ايداع 25 USDT من العملات الرقميه مكتمل بالشكل دوت. وكده فعليا السحب الخاص بينا وصلنا على الحساب الخاص بينا الخاص بمحفظه باينانس. فما تنساش بقى عشان تكسب معانا تعمل لايك للفيديو، شير للفيديو، كومنت تحت الفيديو دوت، والاهم من كده عايز تكون مشترك في القناه وفعل الجرس بكل اشعارات. اشوفك الفيديو الجاي يا قمر. سلام.